هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعين الكرام متابعي إذاعة إيرانا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الأربعاء 19 من مايو. كما عودناكم مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام نستهل برنامجنا معكم ابتداء بنشرة للأخبار، وبعد نشرة الأخبار تستمعون إلى حلقة من برنامج متابعات، وهي خاصة بدعم مركز الرابطة في أستراليا لدعم الأسر الإريترية في معسكرات اللجوء في السودان، في لقاء مع الأستاذ أبو بكر صالح. قبل ذلك مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. تواصل حملات الكشف في كافة مدن إريتريا. السودان يحصل على إعفاء كبير من ديونه لجهات دولية. خسائر مادية كبيرة في قطاع غزة نتيجة الاستهداف الإسرائيلي. كانت هذه مستمعات الكريمات مستمعي الكرام عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة إيرانا. إذاعة إيرانا، صوت مستقل لإريتريا. تؤكد مصادر لإذاعة إيرانا بأن قوات الدفاع الإريترية تنفذ حملة كشات شديدة في كافة المدن الإريترية، وأكدت المصادر بأن الضحايا هذه الحملات يتم أخذهم مباشرة إلى معسكري خور منع وويعة، حيث يتم إخضاعهم لتدريب عسكري مدته ما بين 3 إلى 5 أشهر، ويتم إلحاقهم بوحدات قوات الدفاع الإريترية المتواجدة في إقليم تيغراي. أعلن رئيس الوزراء السوداني عبد الله حمدوك عن إعفاء كامل لمتأخرات مديونية السودان على كل من البنك الدولي وصندوق النقد الدولي وبنك التنمية الأفريقي، مما يفتح الباب واسعا لعودة السودان المستحقة للمجتمع الدولي كما قال. وأعرب حمدوك في تصريحات صحفية عقب الجلسة الخاصة لمعالجة ديون السودان عن سعادته بمخرجات مؤتمر باريس، قائلا أن المؤتمر سمح للسودان بأن يقدم للعالم التغيير الذي تم وتحدياته وأولوياته، وأن العالم استمع للسودان بشكل جيد. وأكد رئيس مجلس الوزراء أن مؤتمر باريس يشكل بداية لعلاقة راسخة ومطمئنة جدا لعودة السودان للمجتمع الدولي. وكان رئيس الوزراء السوداني ورئيس مجلس السيادة قد شاركا في مؤتمر باريس بخصوص ديون السودان، والذي أعلنت فيه فرنسا عن إعفاء السودان عن دين يبلغ حوالي 5 مليارات دولار. ذكرت حماس وسلطات قطاع غزة أن القطاع تكبد خسائر اقتصادية تقدر بملايين الدولارات منذ يوم الاثنين الماضي نتيجة القرارات الجوية الإسرائيلية على المباني ومحطات الصرف الصحي وشبكة الكهرباء. وقال رئيس المكتب الحكومي للإعلام في قطاع غزة سلامة معروف خلال مؤتمر صحفي أن الأضرار التي لحقت بالمنازل في غزة تكلف 48 مليون دولار بعد التدمير الكامل لما يقل عن 1000 وحدة سكنية، وإلحاق الضرر ب6,000 وحدة أخرى. وحذرت بلدية غزة من تلوث بيئي في حال بدأت مياه الصرف الصحي من محطات الصرف الصحي في التسرب إلى البحر. وقالت البلدية أن الأضرار التي لحقت بإحدى محطات الصرف الصحي تبلغ نحو 1,000,000 دولار. كما تضررت شبكة الكهرباء أيضا إثر الهجمات، مما تسبب في سلسلة من القطوعات الكهربائية، وتضررت عدة خطوط تحمل الكهرباء، أحدها من إسرائيل والآخر من البحر، ولم يتم إصلاحها بعد. وأدت الضربات الصاروخية الإسرائيلية إلى مقتل العديد من المدنيين خاصة الأطفال الذين لقى العديد منهم مصرعه نتيجة لانهيار المساكن على رؤوسهم. وتواجه الحكومة الإسرائيلية انتقادات وتظاهرات عالمية ضد الرد غير المتناسب ضد سكان القطاع. كانت مستمعات الكريمات مستمعي الكرام تلكم نشرة الأخبار، وهذا التذكير بأبرز عناوينها. هذه إذاعة إرنا. تواصل حملات الكشف في كافة مدن إريتريا. السودان يحصل على إعفاء كبير من ديونه لجهات دولية. خسائر مادية كبيرة في قطاع غزة نتيجة الاستهداف الإسرائيلي. استمعتم فيما مضى مستمعات الكريمات ومستمعي الكرام إلى نشرة للأخبار قدمتها لكم من إذاعة إيرانا. متابعة طيبة أرجوها لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. إذاعة إيرانا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعون الكرام، تحية وسلاما لكم من إذاعة إيرانا الدولية في باريس. وفي البدء نقول كل سنة وانتم طيبين. لازلنا مع أفراح
نسمات العيد تهب من هنا وهناك. في إذاعة إرنا الدولية من باريس، الأعياد مرتبطة معنا، بالذات هذا العيد مرتبط معنا بالرمضان والصيام والقيام. أول أسأل الله إنه ربنا إن شاء الله تقبل دعواتنا وصيامنا جميعا ويرجعنا بس إلى البلد المحبوب، وفي نفس الوقت ربنا يحقق الأماني والأحلام الجميلة الخيرة. نحن اليوم سنتحدث عن عمل خيري كبير شهدته مدينة ميلبورن في الأيام في العشر الأواخر من شهر رمضان أو في منتصفه، وكان عمل لافت وخير. خلونا نقول في البداية إنه نحيي كل الجاليات في عموم الأرض، بالذات الجاليات اللي نظمت إفطارات جماعية وسعت بشكل أو آخر لتقديم ما يمكن تقديمه لإخواننا المتواجدين في معسكرات اللجوء بالسودان أو إثيوبيا أو اليمن. مدينة ميلبورن أقامت عدد من الإفطارات الجالية وعدد من الجمعيات وحتى التنظيمات، لكن ما كان لافت للنظر هو إفطار المركز السنوي وهبته السنوية لجمع يعني ما يمكن جمعه للالتفات إلى الجالية الإريترية أو عفوا للاجئين الإريتريين في معسكرات اللجوء بالسودان. أولا كعيدية نلتقي بأخونا الأستاذ أبو بكر صالح رئيس اللجنة التنفيذية لمركز الرابطة. كل عام وأنت بخير أستاذ أبو بكر. هذه إذاعة إرنا. أهلا وسهلا أستاذ أحمد شريف الإعلام المحترم، أهلا وسهلا. بارك الله فيك. عيدكم إن شاء الله مبارك وينعاد علينا وعلى الجميع بالخير واليمن والبركات. أستاذنا العزيز، كده يعني لماذا يهتم المركز دائما بعمل إفطار أسري سنوي وبتنظيم مرتب يعني؟ بارك الله فيك الأستاذ أحمد. أولا أتقدم من خلال هذه النافذة الإعلامية لجميع المستمعين، ونحن في أواخر شهر رمضان المبارك وعلى أبواب عيد الأضحى، عيد الفطر المبارك. نعم. كل عام وأنت بخير مقدما بالعيد وعلى نهايته ورمضان مبارك أيضا. وخلينا نعيد بالنسبة للإفطار السنوي، هذا الإفطار نعم دأبت عليه من قبل، إنه قريب من منتصف التسعينات، من أجل دعم أهلنا في معسكرة اللاجئين. وإن كان الدعم كان في فترة رمضان، يعني من إفطارات، يعني ننظم إفطارات جماعية من أجل جمع التبرعات والصدقات وإفطار الصائم وزكاة الفطر وزكاة المال. والوضع تعرف طبعا في معسكرات اللاجئين ما يخفى على حد، فهذه كانت لفتة مستمرة من منتصف التسعينات وحتى الآن، يعني هذه السنة مستمرة. وإن كان يعني من فترة لفترة مرات الدعم يقل مرات يكتر على حسب الأجواء. أما في السنة ومن ضمن الأهداف كمان إن الترابط الأسري، إنه الناس تفطر مع بعض على كل الأعمار وكل الأسر تتجمع وتفطر مع بعض وتتفاكر وتتذكر الأحوال اللاجئين في فترة رمضان، يعني تقربا إلى الله سبحانه وتعالى. جميل جدا. طيب التنظيم يتم كيف عادة أستاذ أبو بكر؟ بمعنى ما هي طبعا إفطار زي ده ما هو سهل، وكل سنة بتستفيدوا من التجارب. التنظيم يتم لها كيف؟ هو طبعا التنظيم يتم بالتعاون ما بين الأسر بجهود يعني تراكمية مع الجميع، إنه كل الناس تساهم بقدر الإمكان من أجل إنجاح هذا البرنامج، سواء كان من إعداد البرنامج المشجعة والمحفزة للتبرع، من إعداد فيديوهات ورسائل
وكذلك إنه من إعداد الطعام والتنظيم واختيار المواد، لأنه الهدف الأساسي من هذا هو التجمع، إنه كيف ندعم بقدر الإمكان، وإن كان الدعم بسيط لكن خير الأعمال أدومها وإن قل. فالديمومة في العمل فيها البركة، وكل سنة بنستفيد. إنه السنة الماضية كان رغم إنه الناس كانت مقفولة في بيوتها، ولكن لم نكن على لم يتوقف أي واحد ساهم إنه هو موجود من موقعه، من خلال التلفون، من خلال الوسائل الإعلامية، الوسائط الإعلام المختلفة، سواء كان على الفيسبوك والدفع أونلاين. ده كل ليه حتى في الأوقات اللي كانت صعوبة فيها الحمد لله لم يتوقف هذا العمل الخيري، وكان تفاعل كبير. والسنة دي كمان كان أكبر والحمد لله يعني. وكنا كل سنة بنخط يسموه الهدف. السنة الماضية كنا وضعنا الهدف إنه نحققه ما نحققه، لكن الحمد لله قربنا نحققه، وضعنا هدف إنه نصل 100,000، لكن الحمد لله وصلنا قريب 75%. والسنة دي تواضعنا شوية كده، وضعنا 50,000، لكن الحمد لله تجاوزنا الهدف ووصلنا قريب ل 70,000. وكل سنة ماشيين في أحسن وأحسن إن شاء الله. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. جميل جدا. والشيء المحفز كمان أستاذ أبو بكر، طبعا المقابلة دي أعزائي المستمعين أجريت في العشر الأواخر أو قبل العيد بيومين ثلاثة، وعشان كده حاولنا نعيد عليكم، لأنه بتجيكم هي بعد في أيام العيد تبث من إذاعة إرينا الدولية في باريس، ولذلك نقول كل سنة وأنتم طيبين. أستاذ أبو بكر، الفيديوهات المصاحبة للحفل وللتبرع برضو كان لها دور كبير. في نفس الوقت برضو وجود المشايخ الشيوخ والكبار والوعظ وربط المسائل بالآيات والأحاديث وكده كان له دور كبير. أستاذ أبو بكر، يا ريت لو مع غياب طبعا صوت المرأة ما كان موجود، الحتة دي حنجيها بعدين، وإن كان هي برضو دعمها وتبرعها وسخاء موجود في هذه المسألة. كده يحدثنا عن استخدام الوسائل المتاحة وتوظيف الموروث الديني وتشجيع الناس ورفع الهمم وحثها على عمل الخير. حدثنا في الحتة دي شوية. فعلا نحن أولا كإريتريين سبحان الله نحن مرينا بهذه المآساة يعني، والمآساة من كل سنة بقت من أسوأ، أصبحت من سيء لأسوأ في معسكرات اللاجئين، والبلد بقت طاردة. فالمجتمع الإريتري مهما كان ومهما عايش، أي واحد عنده هنا قريب، أي واحد هو مر أساسا بهذا الموقف، كلنا مرينا بهذا السبيل يعني. وللآن المعاناة رغم أنه الناس هاجرت وسوت، لكن عاش الواقع الموجود هناك، وده اللي يدفع الناس يتفاعل، بغض النظر أنه الآن قبل الحديث عن الآيات القرآنية والأحاديث النبوية، إنه الواقع براه بيتكلم من خلال الفيديو. لما تشوف الحالات بتتعكس من واقع المعسكرات، ولكن تشوف فيهم القناعة والإيمان إنه الواحد إنه هو في أحوج الشيء موجود، لكن هو بيفضل جاره. دي من ضمن المواقف اللي كانت إنه بيشجع الناس إنه بيتبرع بسخاء. يعني الواحد تقول لك أنا إنه ما كان عندي عشاء وكنت دار أبيع البخور، ولكن أتاني الفرج من الله سبحانه وتعالى، ثم من الناس اللي الخيرين. مواقف زي هذه يعني شيء يعني الناس تعيش في وضع يعني ما بين الجوع
عدم الجوع موجود هناك، عدم الأمان موجود، عدم المرض موجود، الجهل موجود، كل شيء متراكم في معسكرات اللاجئين. فما في حاجة بتخلي إن الواحد ونحن في وضع يعني أحسن بكثير الحمد لله، نعم. شاربين آكلين، أولادنا في المدارس، إنه ما في شيء واحد يشوف المآسي ده وما يقدر يتبرع. المآسي براه إنه بتحكي ما داير له إنه آيات قرآنية ولا حديث وغيره، لكن دي كانت مشجعة. نعم. والناس اللي كان في الإفطار بالذات هذا الإفطار الإقبال كان يعني كبير ما شاء الله. والحاجة الواحد تخليه إنه يكون في أمل وإنه مجتمعنا بخير، إنه الفئة الشبابية كانت كانت بتبرع بسخاء. ما في شك. وذكرت بمسألة النساء كانوا هم العمود الأساسي في كل الإفطارات، سواء كان بدعمهم، سواء كان بخدمتهم، سواء كان بوقوفهم في كل مجالات الخير، وخاصة في إفطارات مركز الرابطة ما يتخلف أبدا، تلقاهم دائما في المقدمة، سواء ما كان في بدعمهم المادي، بتواجدهم، بخدماتهم في إعداد الطعام وغيره يعني. ما في شك أستاذ أبو بكر. طبعا أخونا أستاذ أبو بكر صالح رئيس اللجنة التنفيذية لمركز الرابطة هو رجل برضو يعني ربنا وهبه صوت جميل يعني، ونحن كإعلاميين برضو نلتفت ونحس بجمال صوتك يا أستاذ أبو بكر. يعني أنت تتمتع بصوت جميل على فكرة، فأنت مدرك للحتة دي أستاذ أبو بكر ولا ما مدرك؟ والله يا أخي جزاك الله خير. ما في ده بالنسبة لي أنا أول مرة بخوت أكون فيها في برنامج إعلامي بهذا الشكل وفي مقابلة إعلامية، لا وإن صوتك كانت جميل. بعض المقابلات خفيفة، لكن أنا ما عندي الموهبة دي اللي قاعد تقول عليها. كل التواضع منك وجزاك الله لا خير. والله صوتك جميل، بارك الله الله فيك، يبارك وهذه فيك، واحدة من يعني جزاك الله خير. بارك الله فيك. أستاذ أبو بكر برضو الحاجة الملفتة أو قبل كده نحن حنسأل بعدين ما يتم جمعه والمساعدات دي تصل كيف وهل تصلهم في رمضان وما إلى ذلك، لكن أنا يعني أحب أتقدم باسم كل المستمعين بالشكر الجزيل لأسرة المرحوم الوالد بشير محمود خليفة اللي قامت بتغطية تكلفة الإفطار صدقة جارية ودعما لأهلنا في اللاجئين. هذه المبادرة بحد ذاتها يعني كونه تجمع الناس والمركز جمع والأسرة دي تتبرع وتتكفل بهذا الإفطار. طبعا كل ما يأتي بعد هذا الجمع من خير وتبرع ودعم يعني يحسب لها يعني لهذه الأسرة المباركة أنا في تقديري. فمجرد أنه دار تقدم صدقة للوالد المرحوم جمعت كل هذه الفئة يعني مختلف الأعمار، وكان ذلك السخاء أكثر من 70,000 دولار أسترالي. ليس بالأمر السهل أن تصل إلى بطون وحلوق وعروق أولئك أخواننا وأمهاتنا وآبائنا وأبنائنا المتواجدين في معسكرات اللاجئين. الحتة دي شوية نحن برضو لابد أن نقدم واجب الشكر أستاذنا أبو بكر رئيس اللجنة التنفيذية لمركز الرابطة. فماذا أنت قائل عن هذه الأسرة ودورها، وفي نفس الوقت هي نموذج للقيام بمثل هذه المبادرات؟ جزاك الله خير الأخ أحمد. فعلا هذه كانت مبادرة طيبة، ومبادرة أسرة آل بشير ما تتوقف على ذلك من إنه من بداية العمل الخيري تجدهم هم السباقين وفي المقدمة، وجزاهم الله خير في كل ما قدموا، وربنا يتقبل من الجميع إن شاء الله آمين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحقق أمنياتهم في مجال الخير. نعم. ومن خلال هذه النافذة أنا أتقدم بالشكر والجهد إنه لهذه الأسرة الكريمة، والجهد كان ملحوظ، جهد مقدر. ونسأل الله سبحانه وتعالى إنه مجتمعنا مما بدأنا في لفتات موجودة ولمسات
مم. بنحسها من فترة وأخرى، جميل جميل جميل. وفي مجال الخير، سواء كان على مستوى الأفراد أو على مستوى الأسر، وهذا المجتمع بخير. يعني صراحة إنه زي ما أسلفت إن السنة الماضية كلنا مكفولين ووصلنا هذا المبلغ من غير ما نشوف بعد. نعم. ده دليل على أنه الإحساس الناس، وبعدين إنه العمل يعني بينفذ من بحذافيره في معسكرة اللاجئين. صحيح. ودي كانت إن إيه، دي بتدي العمل الخيري الثقة في القائمين عليه، ودي مسؤولية كمان إيه على أعتقنا نحن دائما بنتحملها الناس الموجودين في الواجهة. ونحن طبعا بنتعامل قبل من قريب 20 سنة مع الهيئة الخيرية للرعاية الاجتماعية، وتنفذ المشاريع بتاعنا أول بأول. فدي بتسهل إنه العمل ما قائم على إيه، على جهود فردي، بل إنما هو قائم على مؤسسية، وهم عارفين إنه مواقع الحوجة في معسكرات اللاجئين مم. نحن ما فيها كرابطة، ما لنا دخل إنه يمشي وين، إنه لأن نحن ما نقدر نحدد مثلا نقول أدوا المكان الفلاني وما تدي المكان الفلاني، ولا أدوا المكان الشخص الفلاني. هم أدرى هذا بال. متروك لهم لأنهم موجودين في الميدان. مم. هم عارفين يا معسكر هو أكثر حوجة، يا مكان هي ما مقطعة، يا معسكر هو ليه الما عنده دعم. ومعسكرات كثيرة مهما سوينا ومهما عملنا إنه ما نغطي 10% من حوجة المعسكرات اللاجئين الموجودة في السودان. يعني حوجة كبيرة في كل المجالات. المؤسسات أول رافعت منا إيدها طبعا من المعسكرات زي ما عارف، والمصائب المجتمعات كلها شايف الوضع، الأنظار كلها التفزت على سوريا، على ليبيا، على العراق، على وين، على القارة الآسيوية. ومجتمعنا ما له أي شيء الآن. يعني حتى المؤسسات التقول عليها بتاع الأمم المتحدة رفعت إيدها من بعد التحرير، الله يعلم على حسب علمي. مم. فالمآساة بتاع المعسكرات اللاجئين يعني مآساة مهما تكلمنا ومهما شرحنا ما تقدر إيه توصفها. يعني فوق فوق الخيال. مم. مهما تخيلت ومهما حكيت إنه حتى ما لا تصدق. يعني لو حكيت لواحد تاني ما عايش في المعسكرات ما بيصدقك، كأنه يقول ده بيتكلم عن حاجات يعني عصور حجرية، إنه ما موجود في العصر الإيه العشرين. سبحان الله. فدي حالنا يعني، وربنا يرفع عنا. والوضع بتاع المعسكرات اللاجئين أسوأ منه مع اللي المسألة الناس بتهرب وتموت بصحراء ليبيا، وتموت في البحار بتاع البحر المتوسط. هذه كلها مآسي. نعم نعم. نحن كل ما نعمله بنتذكرهم في رمضان، لكن في الأيام التانية ما في. طيب أستاذ أبو بكر، الآن وهم يستمعوا لهذا البرنامج، طبعا أكيد الحاجات وصلت عبر اللجنة الموجودة في مواقع اللاجئين. هل يعني عندكم معلومة إنه وصلت الحاجات وتجيكم رسائل، و يعني الاستفادة مشت على أكمل وجه؟ طبعا الثقة موجودة وكل شيء، لكن على الأقل يعني وصلت الحاجات في الوقت المناسب، ولا كيف النظام، كيف بتنظموها يعني؟ نحن طبعا مسألة التوزيع والتقرير أول بأول، التقرير مفصل تفصيل ممل نعم. بالمواقع، عدد المستفيدين، المعسكرات المستفيدة، العدد بالأسر، بعدد الأفراد، يعني التكلفة كانت كم والتغطية كانت كم والاستفادة اللي كانت، يعني تقرير مفصل. بس يعني بشكل عام أنا قصدي يعني. بيأتينا من ذاك. فالتنفيذ يتم أول بأول. مجرد ما نحن الآن الناس وعدت وخلاص إن نحن ضمننا بأن المسألة يبدأ التنفيذ،
وبتجينا من هناك الصور من المواقع التنفيذ، وما ننتظر، ونحن بنجمع من هناك، وهناك بنبلغ الهيئة بأن نحن متوقعين المبلغ ده، وانت ننفذ المشروع جميل. خلال رمضان ده بيتنفذ. ونحن الحملة بتاعنا بدأت قبل رمضان ب3 أسابيع. نعم، ممتاز جدا. طيب أستاذ أبو بكر، في نفس الوقت دايرين، هل عندكم تفكير إنه بتعملوها على مستوى العالم مثلا؟ وطبعا هنا بنشيد بإيثار وكافل وغيره، وكل الناس بالذات اللي بينشطوا لدعم اللاجئين، سواء كان في معسكرات اللجوء بالسودان أو في مناطق ثانية. هل عندكم شكل من أشكال التنسيق مع أعمال خيرية مماثلة بهذا الشكل، سواء كان في رمضان أو غيره؟ طبعا احنا في المركز يعني الآن اهتمامنا كله جل الاهتمام بالموضوع ده، لكن المركز مسجل كهيئة خيرية نعم. يعني للإغاثة. فهذه الفكرة موجودة، والتنسيق يعني نحن دائما بعملنا موسمي، ما عندنا برنامج إغاثي ثابت زي الهيئات اللي على مدار السنة زي الهيئات الأخرى. أوكي. فبرنامجنا الآن حتى الآن، لكن في المستقبل إنه من هذا المبدأ إنه تم تسجيل المركز على أساس إنه هيئة خيرية يحق له يجمع، ويحق له إنه يجيب المعونات سواء كان داخليا سواء كان خارجيا. جميل جدا. ففي برنامج التنسيق إنه يكون على طول الخط في تنسيق على مستوى يتفاوت من فترة لفترة، بحكم نحن برنامجنا برنامج موسمي. في إطار البرنامج الموسمي إنه بننسق مع كل الجهات، ونتعاون مع كل الجهات إذا في هناك أي تعثر في إيصال المعونة أو في طريقة التعامل، يعني إذا حصل أي ظرف من الظروف إنه كلنا يدنا مع بعض يعني في من أجل إعانة أهلنا في السودان، بغض النظر من هو على الميدان يعني. جميل. طيب عندكم أفكار، فكرة للوصول إلى اللاجئين في اليمن، في إثيوبيا، في السنوات القادمة مثلا، مع جهدكم المقدر يعني ما في شك يعني؟ طبعا زي ما قلت لك برنامج محدود، لكن لما يكون عندنا الفكرة لما تكتمل ويكون عندنا، احنا نتمنى نغطي كل اللي محتاج بغض النظر انه اريتري ولا غير اريتري. في النهاية القضية قضية إنسانية، إذا في الإمكانية وإذا في توسع في المجال والمستقبل نطمح لذلك، إنه نصل لكل من يحتاج. جميل، جميل جدا. طيب في ختام هذا اللقاء، مع الشكر الجزيل لك أخونا أبو بكر صالح رئيس اللجنة التنفيذية لمركز الرابطة في أستراليا على جهودكم المقدرة، بالذات ما يتعلق بدعم اللاجئين وتقديم المساعدات لهم على الأقل في شهر رمضان من خلال تنظيم الإفطار السنوي للمركز. تحب تقول حاجة لأفراد الجالية الإريترية بشكل عام يعني، والذين وقفوا هذه الوقفة الوطنية؟ نحن نقدر ونثمن هذا العمل الخير. عندك كلمة دار تقولها؟ في نفس الوقت ملاحظات داير برضو تشير إليها، وكل ما تود أن تقول، مع الشكر الجزيل. قبل الختام أولا أشكرك أستاذ أحمد على هذه الفرصة، بارك الله فيك. ومن خلالك نتقدم بالشكر لكل من بذل الجهد وكان سببا لإنجاح هذا البرنامج في يوم 24 من إبريل في الإفطار الجماعي، سواء كان الحضور سواء كان خلي بالك إنه الناس الوقت اللي تبرعوا كان قريب 51,000، لكن بعد أونلاين والبنك ولا الناس اللي حاضرين ما قصروا، سواء كان الحضور أو غير الحضور، إنه كان المساهمة كبيرة. نعم. وعلى مجتمعنا ده
يعني يعني مجتمعنا دائما يعني بخير في هذا المجال، لأنه دائما مقدام بارك الله فيهم. بقدر ما هو. فنعتز إنه الواحد يكون إنه فخور يكون من هذا المجتمع، ومجتمع معطى على مستوى الدخل بتاعته، يعني ما بيقصر. فنتقدم في هذه الأمسية المباركة بالشكر لكل من كان سببا لذلك، ونتمنى إنه التعاون والتنسيق في المجالات الإنسانية من كل الجهات، من كل الأفراد، نعم. لأنه دي قضية إنسانية بحتة. الناس تشد من بعضها لبعض، ونشيل هم اللاجئين م. في كل ركن من الأركان، سواء كان على مستوى الفرد، سواء كان على مستوى المجتمع عامة، سواء كان على مستوى الدولة. أي واحد عنده إمكانية إنه يخفف مآساة اللاجئين نمد يدنا له، صدقت. بغض النظر عن لونه وعن دينه. إنه القضية ما قضية إن تكون أنت مسلم عشان تكون تلقى المعونة. نعم. إنه المآساة هي لكل الإنسان الإريتري اللاجئ، فيه كل المجتمع. إنه ترك من كم ستينات، يعني موجود في في أماكن يعني صعوبة أن توصف. ما في شك. جزاك الله خير أستاذ أحمد، وجد الشكري وتقديري لكل من كان سببا عبر السنين، مش امبارح ولا امبارح، مما بدأنا هذا البرنامج. وعلى يعني أي برنامج لو ما في ناس وراه ما بيستمر. م. ووقوف المجتمع وراء البرنامج الإنسانية هو اللي يخليه يستمر. جميل جدا. بارك الله فيك. نحن بدورنا كمان نشكركم ونشكر كل المستمعين وأي إنسان قاعد يستمع لهذا البرنامج. والله يعني نلفت عنايتك عزيزي المستمع وعزيزتي المستمعة، ليس بالسياسة يعني والحديث عنا، يعني سنصلح الأمور ونصلح ما أفسده الدهر. والله في قضايا إنسانية كبيرة جدا جدا وكثيرة في معظم عدد من دول الجوار. الالتفات لها مهم عزيزي المستمع. قم بمبادرة، أطرح أفكار، ساهم قدر الإمكان، لا تستصغر حتى الشيء القليل. ولذلك نحن هدفنا من هذه الحلقة عبر إذاعة إرينا الدولية أولا الإشادة بكل المبادرات التي نعلمها والتي لا نعلمها، الالتفات للاجئ، الالتفات للمحتاجين. هذه مسألة إنسانية مهمة جدا جدا. نجدد التحية لك أستاذنا أبو بكر صالح رئيس اللجنة التنفيذية لمركز الرابطة، وكذلك نشيد بكل المبادرات الفردية التي تقوم بين فترة وأخرى لتجميع ما يمكن تجميعه من الجاليات المتواجدة في خارج الوطن الجريح. أشكرك وكل سنة وأنت طيب، وإن شاء الله ربنا يعني يورينا نهاية هذه المأساة بالنسبة لإخواننا وأهلنا اللاجئين في معسكرات اللجوء في السودان واليمن وإثيوبيا وغيرها. كنت معكم محدثكم أحمد شريف برفقة زملائي فتحي عثمان وبنيام سمعون في الإشراف والهندسة الإذاعية والإخراج. تحياتنا لكم والشكر مجددا لأستاذنا أبو بكر صالح رئيس اللجنة التنفيذية لمركز الرابطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعات الكريمات والمستمعين الكرام، أهلا وسهلا بكم مجددا. قبل ختام فقرات برنامجنا أقدم لكم موجزا سريعا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية لهذا اليوم. تواصل حملات الكشف في كافة مدن إريتريا. تؤكد مصادر لإذاعة إيرانا بأن قوات الدفاع الإريترية تنفذ حملات كشات شديدة في كافة المدن الإريترية. وأكدت المصادر بأن ضحايا هذه الحملات يتم أخذهم مباشرة إلى معسكري خور منع وويعة، حيث يتم إخضاعهم لتدريب عسكري مدته ما بين 3 إلى 5 أشهر، ويتم إلحاقهم بوحدات قوات الدفاع الإريترية المتواجدة في إقليم تيغراي. أعلن رئيس الوزراء السوداني عبد الله حمدوك عن إعفاء كامل لمتأخرات مديونية السودان على كل من البنك الدولي وصندوق النقد الدولي وبنك التنمية الأفريقي، مما يفتح الباب واسعا لعودة السودان المستحقة للمجتمع الدولي. كما قال: خسائر مادية كبيرة في قطاع غزة نتيجة الاستهداف الإسرائيلي.
قالت حركة حماس وسلطات قطاع غزة أن القطاع تكبد خسائرا اقتصادية تقدر بملايين الدولارات منذ يوم الاثنين الماضي نتيجة الغارات الجوية الإسرائيلية على المباني ومحطات الصرف الصحي وشبكة الكهرباء. وكانت الضربات الصاروخية الإسرائيلية قد أدت أيضا إلى مقتل العديد من المدنيين خاصة الأطفال الذين لقى العديد منهم مصرعه نتيجة لانهيار المساكن على رؤوسهم. وتواجه الحكومة الإسرائيلية انتقادات وتظاهرات عالمية ضد الرد غير المتناسب على سكان القطاع. كان هذا مستمعاتي الكريمات ومستمعي الكرام موجزا سريعا لأهم ما ورد في صدر نشرتنا الإخبارية، وبه نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا. وقبل الختام أذكركم دوما مستمعاتي الكريمات ومستمعي الكرام بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabic@gmail.com. حتى الملتقى بكم مجددا مستمعاتي الكريمات ومستمعي الكرام في حلقة جديدة من برنامجي متابعات الأسبوعي والبرامج الأخرى لإذاعة إيرنا. تقبلوا تحياتي زميلي أحمد شريف، وتقبلوا كذلك تحياتي محدثكم فتح عثمان، وتحياتي زملائي في الاستوديوهات الرئيسية للإذاعة في باريس. ودمتم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إيرنا.